السلام عليكم. انا رجعت لكم جديد، غنقدم لكم البطيبطات معمرين والبغرير ان شاء الله. غنقدم لكم المقادير. عندي هنايا الخس، خصه، عندي هنايا ربعه ديال ال maïs غنخويو هنايا، عندي هنايا نص ربعه الزيتون، عندي هنايا بواطات ديال الطون وحده ولا جوج، عندي هنايا ربعه ديال الموتزاريلا، عندي هنا المايونيز معلقه ونص ولا جوج معالق، الا بغيتو ديروا جوج معالق باش تجي لذيذة. غادي نخلطوهم. غنحطوهم على جانب. غناخدو غنديرو الطحين. عندي هنا ربعه ديال الفرص وربعه ديال الفينو، عندي هنا معلقه ونص د الخميره حبوب، عندي هنايا الملحة نديرو معلقه ولا نص معلقه هكا معلقه. عندنا هنا الماء دافي غادي نخلطوه به على حساب، غادي نعجنوها مزيان حتى ندلكوها مزيان وغادي نرجع ليكم. المهم العجينة جمعناها وعلكناها، شو كي جات، ها هي كترخف شوية. ها نتوما دابا غندلكوها. بسم الله. قطعوها بهذا المقطع، خبيزات زوينين. ها دابا غنخمروهم ونرجعو نطيبوهم. ها البطبوط ديالنا طيبناه هو وجد. دابا غنديرو العمارة ديالو، ها هي غنديرو له بحال هكا، غنحطوه عاوتاني نهزو الاخرى تنكمل ونرجع ليكم. المهم ها الشكل النهائي ديال البطيبطات، اقتصاديا كيطلعوا رخاصين، وكنتمنى تجربوهم، وشكرا بزاف. الى اللقاء.